اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. يعني هذا الغسالة الأوتوماتيك راح نعطيها إلى عائلة متعففة، يعني حتى ماطورها طلع الماطور أبو عبد الله، الماطور وهاي الغسالة نعم لا يحد فيها مطرزة، تتنظف إن شاء الله وتوصل العائلة المتعففة إن شاء الله. جزاكم الله خير جزاء. هاي شوفوها، شكرا جزيلا لكم، الله يرحم أماتكم.